السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خسارة المنتخب الأولمبي أمام منتخب متواضع اللي هو أوكرانيا، وناقصين بلعاب طرد. عباد الله، فين عمرها كانت هادي؟ واخا المسؤولية ديال المدرب من الاخر، لا نقاش ولا جدال. المدرب طارق سكيتيوي كتحمل المسؤولية ديالك في الخساره. ماتش كان بين يديك، كان ديال المنتخب الوطني، surtout من بعد الطرد. وشفتوا التحرك ديال اللعابه، واخا كان شي لعابه كانوا في واحد المستوى شويه. خصكم تعرفوا بان احسن لعابه في هاد الاولمبيات هما المنتخب المغربي. من احسن اللعابه كاينين دابا في الاولمبيات هما المنتخب المغربي. كون لقاو شي مدرب، قسما بالله اوكرانيا اكثر من ربعه بيوت، هذه ربعه، ربعه بعدا كاينين ربعه. واش عطيوني شي مدرسه ولا شي اكاديمية ولا شي système de jeu في العالم تيخرج جوج ديال l'axe central في المباراة والخصم عنده طرد ولاعب وشاد الماتش ومخرج ليه جوج ديال l'axe central؟ في عمرها كانت هادي. عطيني شي مدرسه ولا شي اكاديمية كتقري في التدريب، شي مدرسه ديال التدريب ولا شي école ديال التدريب ولا شي كما كان، ولا شي مدرب في العام دار هاد القضية دي. عطيني شي مدرب، شي مدرب، يلا بلا مدرسه بلا اكاديمية بلا والو، عطيني شي مدرب في العالم دار هاد التغيير هذا، وكان 1-1 كان في النتيجة ديالو ودار هاد التغيير هذا وخسر عنده حمر. ما كايناش في العالم. باش هنا ما كيبان لك بلي ما حريفيش. الحرفه خاصكم تعرفوا واحد القضية اللي كنامن بها انا بعدا بزاف، انا كنامن بها في حياتي بعدا، شتا انا بعدا في حياتي شتا كل domaine كيكونوا فيه الناس حريفيه ديالو. غادي نفصل لكم مزيان باش تفهموني. راه ما جات لا بقرايه، لا ما جات لا بالتعليم، لا بالتكوين، لا بوالو. كاين عنده واحد الدور التكوين ولا كاين عندهم واحد الدور، واحد النسبة ديال 30 اللي كنامن بها انا بالتجربة ديالي وشتا في حياتي من حد هاد المدة اللي دوزت هادي، ان ال domaine شي واحد تيكون عاطيه ليه الله سبحانه وتعالى، كيكون الله عاطيه هذيك الملكة في شي domaine. مثال، كتلقى شي واحد مثلا ما عمروش يتعلم السباحة، يدخل معاك للبحر يضرب معاك 14 كيلومتر يخطركم من السباحة، ما تعلم ما والو، وتجيبو مع واحد كان داخل الاكاديمية ديال السباحة ولا مدرسه ولا شي école ديال السباحة ويدير احسن منه. السباق، الجري مثلا، مثلا شي واحد pilote السيارة مثلا، الطوموبيل، كتلقى شي واحد واخا مدوز مثلا permis، هو قبل ما يدوز permis هو كيسوق الطيارة خطير، شي حاجة كتكون ملكه. كنعرف مدربين انا ما عمرو لعب كره القدم، ما عمرو لعب كره القدم، ما لعبش، حقق انجازات ما حققوهاش المدربين اللي مدوزين الكره. على سبيل المثال جوزي مورينيو ما عمرو لعب كره القدم. هذا دابا اللي شاد الوداد اللي كان شاد سان داونز، باقي صغير، ما عمرو دوز كره. كنعرف مدربين ما عمرو لعبوا كره وحققوا انجازات، ويحط لك واحد ال système de jeu اللي حير لك الفرق اخرى ويجيب لك القاب واعرين. طارق سكيتيوي ما خلى فين لعب في اوروبا، لعب المنتخب، دوز التكوين ديال المدربين، ودير بحال الخطا هذا، جوج تغييرات في l'axe central، وتا واحد ما نبهك المساعدين ديالك ولا صحابك ولا شوف، حتى واحد ما نبهك لهاد المسالة. خاسر بواحد، جبتي التعادل، هجمتي، جبتي حمراء، خديتي حمراء، خداو الفرق خدم حمراء. خصني نخدم بالعقل ونخرج برابح بالنتيجة 2-1. كضحك. سفيان رحيمي ما كانش يخرج، كان برز لينا الهجوم، جاب لك بيلانتي وبرزت لك الهجوم وخدا، وبسبب خدا اللاعب حمراء كنتي تخرج. الزنزولي كان ناقص شوية، وبن صغير كان مزيان اليوم. بن صغير رغم ان كاين واحد الانتقادات، ولكن بن صغير المهم عطى واحد الاداء مزيان. الزنزولي اللي كان ما كانش مزيان، l'axe central ما كانش يتخرج كاع، الا خرجت تخرج واحد كاع، هذه كاع الا اقتضى الامر وبغيتي تزيد الهجوم، خصك l'axe central ما تحيدوش بجوج، او حيدتيهم بجوج هما لعبوك على ال contre-attaque، ضربوا عليك البيت ربح. شوف شوف، maths، حساب، 1 + 1 = 2، maths، شي كرة القدم راه maths حتى هي. هي راه match حساب، درتي خطا غتخلص، السلام عليكم. ماتش كان في يدينا وكان كلشي، وكان هذا هو اللي غادي يخلينا اننا نتاهلوا بخير، بطاقة التاهل باردو، غنطيحوا مع شي فرقه في deuxième classement وبخير. عرفتي دابا وليتي دابا داخل الحسابات، ومع العلم ان اوكرانيا كيلعبوا كره وكاين ماشي شي مستوى لا يخلوا انهم يفوزوا عليك ب2-1. هذا هو اللي بغا نقول، يعني كانوا اخطاء رقم واحد من المدرب، هو اللي كيتحمل المسؤوليه. وهنا بدا كيبان لك الحنكه كما قلت لكم في الاول، الحرفة الحرفة الحرفه. شي التدريب راه حرفه، واخا ما تكون ما دوزت كره حرفه، كتشوف النظرة الثاقبه كما يقول، النظرة الثاقبه، كتعرف كيفاش انت تبدل، انت تشونجي، انت تزيد في الهجوم، انت ترجع لل contre-attaque، انت تلعب على les arrières. يعني ما فهمتش انا، ما فهمتش واحد الاخطاء. مهم كنتمناو المباراة الجايه، وغتكون صعيبة امام العراق، غتكون صعيبة بزاف، اللي غتخلينا ندخلوا في واحد الحسابات ديال شوف واش داروا فرق اخرى، اش دارت هادي، شنو هادي. الحسابات هما اللي سبحان الله العظيم ما كنحملهمش من المونديال ديال 98، بقى عاقل عليها هادي القضية ديال الحسابات. اش داروا الاخرين؟ اش داروا؟ تعادلوا، ضربوا عليهم تعادل، لا تعادلنا حنا وهما خسروا، ولا تعادلنا حنا وهما جاو، ولا جا لا مات l'arbitre، لا خرجوا المهاجمين، لا مات هذه اللي تقسم ال terrain. ديما حنا الحسابات الخاويه، 1 زائد 600 ناقص 400، ما خدامش هادشي. عندك لعابه مستوى عالمي، خاصك تجيب اللقب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.